تو هذا نشوفوا الفرق ما في ال démarreur هذوما، ال starter هذوما او ال marche هذا نتاع الرينو، ريتوهم نتاع الرينو كلهم يشبهوا لبعضهم من بعيد، كلهم يشبهوا لبعضهم. شفتوهم نفس الشيء الاغلبيه، يعني فما حوالي 80% يشبهوا لبعضهم، يركب البنزينه مكان l'essence مكان الديزل، انما فيهم فرق في القوه. شفتوه هو شنو؟ الراجل ركبوا له هذا صغير، هذا شنو صغير، هذا نتاع بنزين. هو المفروض نتاعها يجي كبير كما هذا، هيك يجي عريض. شفتوه عريض، يجي عريض كما هذا، شفتوه مش صغير كما هذا. شوفوا هذا، شوفوا العرض نتاع هذا وشوفوا العرض نتاع هذا. طبعا وقت اللي ركبوا له هذا نتاع البنزينه، هذا ما يدورهاش الموتور. هذا موتور 1.9 dCi، يعني 1.9 dCi، مش لعبه. يعني كي تركب له هكا كما essence هذا كيف كيف ما يركبش، ما يمشيش. هذه نتاع ال 19 العادية اللي هي 1.9 العادي اللي هو مش dCi، وهذا نتاع البنزينه يركب بنزينه، وهذا نتاع بنزينه، وهذا نتاع ديزل. هذا كيف كيف، هذا مثلا نتاع ديزل. شو نتاع ديزل قداش كبير. فالناس كي يركبوه في مكانه ما ينتبهوش طبعا، باش يولي يدور الموتور رزين رزين لين يتحرق كما هذا تو، لين يوقف. دور الموتور دور، رغم اللي ال Bendix كلهم تلقاهم يشبهوا لبعضهم احيانا، مش كلهم. هذا اللي صار مع الراجل مسكين، يعني باش يخسروه في موتور في باطل ربي كيك. وهو المشكلة كلها démarreur وماس في الخيوط. الانسان وقت واحد ما يعرفش ما فيش داعي باش يتفلسف، يقول له راني ما نعرفش، الله غالب، هزها لواحد اخر وشوف. احنا جاني هنا صدفة باش يحب يبدل الموتور، هو جابها remorquage حملوها، الحمد لله هي جاته بسيطة وراجل فلوس ان شاء الله تكون حلال، ما خسرش. ان شاء الله تنفعكم حاجة كما هيك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.